كاين ثلاثة ديال الناس في المغرب كيربحوا اكثر من 366 مليار في الشهر، وكاين 40% ديال الناس يعني 14.4 المليون المغاربة كيربحوا قل من 2900 درهم في الشهر، يعني قل من 100 درهم في النهار. واش عرفتوا الفرق بين هاد الجوج؟ هادو c'est des entrepreneurs مقاولين، وهادو c'est des salariés موظفين. اليوم جيت نعطيكم 16 سبب علاش خاصك ضروري تكون مقاول في 2021. قبل ما نبداو نعطيكم la définition ديال un entrepreneur. Un entrepreneur c'est une personne، هو شخص عنده une vision qui orchestre le temps des gens، الوقت ديالهم، المهارات ديالهم، leurs compétences et leur argent، فلوسهم، pour rendre cette vision réalité، باش يرجع هاد الرؤية ديالو une réalité. هادي احسن définition ديال entrepreneur. Pas de piston، كلشي كيضارب à armes égales، كاين un marché، كاين une offre، كاين une demande، و tu es payé en fonction de ce que tu vaux vraiment في ال marché. انت شنو ساوي؟ لنفترض انت عندك restaurant وانا عندي restaurant، انت كطيب احسن مني، واخا انا يكونوا عندي المعارف ديال العالم كامل، واحد الوقت غيتقاداو الا la qualité عيانه وانت غتربحني. Tu es payé en fonction de ce que tu vaux vraiment. ال marché هو اللي كي décider و les clients c'est eux qui décident. لنفترض مثلا فيسبوك حل المشكل المليار ديال الناس، الملايير ديال الناس، donc la société ولات multimilliardaire. ونقطة أخرى مهمة، 86% ديال les millionnaires في العالم ils sont self-made، يعني هما اللي بداو الثروة ديالهم ماشي خلاوها لهم والديهم. L'argent n'est pas une barrière، الفلوس ما عمرهم كيكونوا حاجز باش ما تبداش ال projet ديالك. خير دليل على هذا كاينين des fonds d'investissement من ال Moyen-Orient جايين من المشرق باش ي investiو فلوسهم في المغرب، كيقلبوا غير على مقاولين عندهم افكار ومطبقين دوك الافكار وغادي ياخذوا الفلوس. ما عمرك تقول خاصني الفلوس باش نبدا. Un entrepreneur كيفكر long terme في المدى البعيد، un salarié كيفكر court terme. شنو كيعني هادشي؟ Un salarié كيقول لك بغيت دابا نسافر، دابا بغيت crédit consommation نشري ايفون، دابا بغيت crédit immobilier نسكن في appartement، بغيت دابا دابا دابا، في الاخر الشهر خصني نتخلص. Un entrepreneur لا، عنده une vision long-termiste، كيفكر 10 ans، 15 ans، 20 ans، كيقول غنضحي دابا بال plaisir ديال دابا، ولكن من هنا 10 سنين 15 عام غادي نبدل حياتي. Personne ne peut te virer، ما كاين حتى شي واحد يقدر يجري عليك، الشخص الوحيد اللي يقدر يجري عليك هو انت. Il est moins risqué d'être un entrepreneur qu'un salarié. بزاف غيستغربوا، كاين risque كثر تكون موظف على تكون مقاول. علاش؟ احسن مثال هو شنو طرا في الكوفيد، la période ديال كورونا، شفنا بزاف ديال les pilotes ديال les commandants de bord بلا خدمة. هذاك الشخص حياته كاملة هو كيعرف يسوق غير طيارة، خدا ديبلوم حياته كاملة داير على داك الديبلوم باش يسوق ديك الطيارة، واحد النهار لقى راسو بلا خدمة، شنو غيدير؟ Donc خدا risque و il va payer les pots cassés ديال داك le risque حياته كاملة. من commandant de bord كيشد 600,000 درهم في الشهر، 60 مليون، 40 مليون، 30 مليون، ال chômeur. Donc كاين risque. Tu n'as pas à être un génie، ما كتحتاجش تكون عبقري. Tu peux toujours recruter des génies، تقدر ديما توظف ناس عبقريين. الحاجة الوحيدة اللي خاصك تكون كتفهم فيها هما الناس. نعطيكم مثال، كتلقى بعض الخطرات شخص كان مدير ديال شركة ديال مونادا شوية، ولا مدير ديال شركة ديال الفوسفات شوية، مدير ديال شركة ديال ال télécom شوية، مدير ديال شركة الطيران. داك الشخص ماشي كيفهم في هادشي كامل، هو كيفهم في حاجة وحده اللي هي الناس، كي manager les égos ديال الناس وكيعرف شكون employer لاينا poste. الحاجة الوحيدة اللي خصك تكون كتعرف quand recruter، qui recruter، امتى وشكون اللي غت recruter لاينا poste. واحسن كتاب كنصحكم تقراو هو How to Win Friends and Influence People، هذا الناس بزاف كيعرفوه. L'amélioration continue، خاصك ديما تطور نفسك، ما كتبقاش انت هو انت. كنتي مقاول وكانوا عندك des vices، كنتي كتشرب، كنتي كتكمي، كنتي كتفيق معطل. الا بغيتي تكون compétitif في العالم ديال المقاوله خاصك تقطع داكشي، خاصك amélioration continue، ديما تطور دائم دائم دائم، خاصك تبقى غادي وكتطور نفسك. مثلا واحد كيدير ال bodybuilding، كيتريني، كيدفع الثقل، كينوضوا ليه des muscles. واحد اخر كيدير ال natation، الله يدير ليه des muscles اللي ما كاينينش عند مول ال bodybuilding، حيت هذاك وصل le corps ديالو لواحد الحاجة اللي مول ال bodybuilding ما كيوصلهاش، قاس des muscles اللي الاخر ما قاسهمش. ديما التطور الدائم. باش تكون un entrepreneur خاصك تطور نفسك. Tu développes ton instinct de survie، كتطور غريزة البقاء اللي فيك. غنعطيكم مثال: un lion sauvage و un lion ف un zoo، في حديقه، سبع sauvage وسبع ف un zoo. هذاك اللي كاين في الحديقة كياكل à la demande، كاين في واحد la zone de confort، في واحد القوقعة مرتاح، كيعطيوه الماكله، كيعطيوه يشرب، مخبينو على المشاكل، ما كي attaquer حتى شي واحد. اما هذاك اللي كاين في الغابه، اليوم يقدر ياكل غزاله، يومين يقدر ما ياكلش، نهار رابع يقدر ي attaquer زرافه، يقدر il peut attaquer une girafe. كل نهار كي développer l'instinct de survie ديالو. الا داك السبع اللي كاين في le zoo شديناه وحطيناه في الغابه، واش غادي يعيش؟ ما غاديش يعيش. هذاك السبع اللي في le zoo هو ال salarié، كلشي موفر ليه، وهذاك اللي في الغابة هو المقاول، كل نهار الجديد. L'islam et l'entrepreneuriat. في الدين ديالنا الاسلامي وفي السنة النبويه، الرسول صلى الله عليه وسلم كان تاجر، امنا خديجة كانت تاجره، يعني كانوا مقاولين. عده صحابه كانوا تجار، منهم ابو بكر الصديق، سعد بن ابي وقاص، عمرو بن العاص، ابو طالب، كانوا بزاف. وبالفلوس ديال ابو بكر الصديق تعتق سيدنا بلال من العذاب. Tu es payé pour ta valeur et non pas pour ton temps. كتخلص على القيمة المضافة اللي كتزيد، ماشي على وقتك. ماشي 8 12 2 6 خصك تبقى في البيرو، لا، خصك تخلص على القيمة اللي كتزيد. انا نعطيكم مثال: مثلا شخص هو احسن واحد كيمسح الارض في ماكدونالد، احسن واحد كيمسح الارض، ولكن شنو هي القيمة المضافة اللي كيزيد الماكدونالد؟ ما غيتخلصش على ديك القيمه، حيت في ال marché داكشي اللي كيعرف يدير ما عندوش قيمه. مثال اخر: مثلا انت عندك un centre ديال الماساج، كيديروا الماساج، كل client كدير فيه نص ساعة باش دوز ليه الماساج. جاو عندك 5000 في دقه واحده، كي غدير دوزهم؟ ما يمكنش، محدود ب 24 ساعه. اما مقاول يقدر يخدم 120 ساعة في 24 ساعه. الا وظف 15 لواحد، en recrutant 15 personnes qui travaillent 8 heures par jour، يخدموا 8 سوايع في النهار. La liberté، الحريه. Tu es libre de choisir، كتختار فين تعيش، مع من تعيش، شحال تربح الفلوس، انت اللي كتختار. كتختار فين تداوى، les soins médicaux ديالك، كتختار l'éducation لولادك، فين تقريهم، مع من تقريهم. انت tu es libre de choisir ملي كتكون entrepreneur. Un entrepreneur n'est pas égoïste. مقاول ما كيكونش اناني، ما كيفكرش غير لراسو، ماشي بحال un salarié. Un salarié كيفكر غير لراسو وال salaire ديالو. نعطيكم مثال باش توضح الفكره: مثلا شركة كتربح 100 مليون ديال الدرهم، في ديك 100 مليون ديال الدرهم مول الشركة كياخذ des dividendes على ديك 100 مليون، يقدر تكون غير 2 المليون من 100 مليون، وديك 98 مليون اللي شاطت كتمشي للخدامه، كتمشي les fournisseurs، كتمشي للاقتصاد، كدور في الاقتصاد، ناس اخرين كيستافدوا من ديك 98 مليون. هو راه واخد ديالو، oui، واخد بزاف د الفلوس، ولكن الاغلبية ديال الفلوس راه مشات للشركة ومشات l'économie. اما salarié راسي يا راس. C'est comme si tu pratiques un sport، بحال كتلعب واحد الرياضه، خاصك تكون discipliné، خاص تكون عندك une hygiène de vie مزيانه. كيف ما قلنا قبل، خاصك تفيق بكري، خاصك تاكل مزيان، خاصك تنعس بكري، خاصك دير الرياضة باش الجسم ديالك يصبر معاك في الضغط، حيت انت غتواجه الضغط بحال un sport. خاص يكون عندك l'esprit d'équipe، حيت بوحدك ما تقدرش تربح، خاص يكون معاك فرقه، فريق، تماما بحال الرياضه، بحال ال basket، بحال ال MMA، بحال ال boxe، بحال ال boxe thaï. واخا كتشوف مثلا un boxeur كي boxer راسو في ال ring، ولكن راه موراه كاينه nutritionniste، كاينه kiné، كاينه coach mental، فرقه هي اللي كتدفع داك ال boxeur باش يطلع لل ring ويربح. يعني خاص يكون عندك l'esprit d'équipe وخاص يكون عندك l'esprit sportif، خاص تكون عندك الروح الرياضيه، مرة كتربح ومرة كتعلم. ماشي بحال un salarié اللي كتكون عنده une redondance، كيبقى يعاود نفس الحاجه، نفس الحاجه، نفس الحاجة يوميا، كيطيح في واحد الازمة ديال العمل، ما كي développer ش la créativité ديالو، ما كتكونش عنده ديك السعاده. عارف من هنا 3 شهور، 5 شهور، 6 شهور غيلقى راسو في نفس البيرو. في نفس البلاصه، كيدير نفس الحاجه. الا زاد راه ما كيزيدش في ال niveau exponentiel. السعادة كتكون عندك une joie تربح فلوس بزاف، تكون عندك une joie تعاون الناس بزاف. كنرجعوا l'exemple ديال سيدنا ابو بكر، كون ما كانوش عنده فلوس ما كانش غادي يقدر يعتق سيدنا بلال اللي ولا مؤذن في الاسلام. Donc c'est une joie، بهذوك الفلوس اللي شديتي ب l'entrepreneuriat ديالك كتعاون بهم ناس بزاف، وكتكون عندك une joie de te surpasser، تفوت ال niveau اللي نتايا مفيكسي في عقلك تقدر تفوتو. كاينه une joie، tu contribues à l'emploi de ton pays، كتعاون الناس يخدموا. مثلا انا في ال projet اللي خدام فيه بدينا بينا جوج، دابا وصلنا 35. C'est le meilleur jeu auquel tu puisses jouer، هو احسن لعبه تقدر تلعب. مثلا الناس اللي كيلعبوا GTA ولا كيلعبوا Call of Duty ولا كيلعبوا Counter Strike عارفين كاينين des niveaux. كاين ال niveau الاول كيكون ساهل، ال niveau الثاني كيبدا يصعب، الثالث، الرابع تقدر تخسر، خاصك تعاود. L'entrepreneuriat نفس الحاجه، كاين التحدي، كل niveau كطلع خاصو شخص جديد منك يبان في هذاك ال niveau. يعني ما كايناش une routine، كتبقى تعاود كل مرة كاين niveau. غير هو هاد اللعبة هي اللعبة ديال حياتك وانت هو البطل ديالها. في كل عائلة كيكون شخص واحد كيبدل المسار ديال كاع les générations اللي جايين، شخص واحد. وكنتمنى من القلب ديالي ان هذا الشخص في عائلتك يكون هو انت. كان معكم عزيز نوفل وكنتو في قناة مدرسه الحياه.